انفجار في عبارة رأس العين. اقطع الطرف يا شباب المدنية، اقطع الطرف.